بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نتقدم بالشكر الجزيل للزملاء بالموقع الرائد أصوات سيتي على استضافتهم لنا في هذا التصريح الذي أريد أن أدلي به تنويرا للرأي العام وللكشف عن بعض المعطيات الصادمة التي كنا نظن أنها قد انتهت وذهبت إلى ما لا رجعة له. والأمر يتعلق بما حصل لي شخصيا يوم الثلاثاء 11 مارس بالملحقة الإدارية بجماعة فرخانة، بحيث أنني الوفاة الصهر ديالي رحمه الله الذي نسأل الله عز وجل أن يتغمده برحمته الواسعة. وفي يوم الثلاثاء صباحا قصدت الجماعة الملحقة الإدارية بفرخانة لطلب شهادة تتعلق بالإجراءات الإدارية الخاصة بدخول جثمان الراحل عبر المعبر الحدودي بفرخانة. وقصدت الإدارة على الساعة 8:30 لأنني كنت أظن أن الإدارة تفتح أبوابها لخدمة المواطنين على الساعة 8:30. هذا هو قانون الوظيفة العمومية اللي عندنا في المغرب. بدأت أنتظر 8:30، 9:20، 9:10. سألت الموظف المكلف، موظفا كان في مكتبي، قلت له ما هو التوقيت؟ قال لي التوقيت الرسمي هو 8:30، ولكن كل موظف عنده واحد التوقيت ديالو خاص به. فاستغربت لهذا الأمر الذي كما قلت سابقا كنت أظن أن هذا العهد قد ذهب إلى ما لا رجعة له. فإذا به المسؤول الذي سيسلم لي تصريح بدخول جثمان عبر المعبر الحدودي بفرخانة وصل على الساعة 9:10. وصل وهو في قمة النشاط والفكاهة، وهذا يهمه هو. ولكن عندما وصل، بحكم أنني أنا الأول اللي وصلت تماك اللي دخلت الآخر، كنت كنتسنى باش بحكم الجنازة والاعتبارات إنسانية باش يعطي الأسبقية. وإذا به كيسبق الناس اللي جاوا من مورايا وعندهم شواهد الازدياد. الشواهد الازدياد اللي غادي يجي الشهادة الازدياد يمكن غادي يدير بطاقة التعريف الوطنية، يمكن جواز السفر. واحد الامر ما عندوش الاسبقيه. حنا راه عندنا الجثمان في المعبر الحدودي كنتسناو باش نسلموا لهم الوثائق باش ندخلوا الجثمان باش ندفنوا الجثه ديال الفقيد الرحيل رحمه الله عليه. ومنين كنتكلم مع هذاك الموظف المسمى ب ميمون بودحو هو المكلف بتسليم هذه الشهاده، ويقول لي بالحرف الواحد باللغه الامازيغيه: ما فايق الغعال، هل أفطرت أم لا زلت؟ أنا أظن هذا الأمر في هذا الظرف الاستثنائي الحساس ويتعلق بجثة تنتظر الدخول إلى المعبر الحدودي لفرخانة لدفن الراحل، ويجيبني بهذه الحقارة والاستخفاف والاستهزاء: ما فايق ذني غلا، هل أفطرت أم لا؟ أظن أن هذا المكلف بتسليم مثل هذه الشواهد يتناقض مع التعليمات الملكية السامية لأعلى سلطة في البلاد صاحب جلالة الملك محمد السادس نصره الله، الذي ما فتئ يعطي تعليماته السامية لتخليق الإدارة ومحاربة الفساد والرشوة. ولكن مثل هذه النماذج، مثل هذه الحثالة من البشر، مثل هذه الشرذمة كالمدعو ميمون بودحو هي التي تسيء إلى الإدارة المغربية، التي نسعى كجالية المغربية المقيمة بالمهجر إلى محاولة إقناع المواطنين من أفراد جاليتنا بأن الإدارة المغربية بدأت تتحسن. ولكن نحن نعمل كمجتمع مدني وكرجال إعلام لتحسين صورة الإدارة، ولكن عندما نصطدم بأمر الواقع مثل هذه النماذج، أنا أظن شخصيا مثل هذه النماذج تسيء إلى الإدارة المغربية بذمتها. كيف يعقل أن مسؤولين سامين في أعلى هرم في الدولة راه كيحترموا الوقت ديال الإدارة، عندهم ثقافة الإصغاء للمواطن والإنصات وخدمة المواطن لأنه يتقاضى عليها راتب، ولكن المشكل اللي كنلقاو مع الأسف الشديد
انه الناس اللي كتلقى في واحد المستوى باش يكون قريب مع المواطن كيحسب على راسو. ما فهمش انا راه كنقولها لهم ديما كنقولها وكنصلحوا بها بصريح العباره. عباد الله، راه اعلى سلطه في البلاد صاحب جلاله الملك محمد السادس نصره الله، راه قمه التواضع. وما بالك انتم واش بغيتوا تطيروا ولا؟ راه المسؤولين راه كيخدموا ليل نهار. السيد عامل الاقليم يبذل مجهودات لتحسين وتخليق الاداره، الساده المسؤولين ديال السلطه المحليه. ولكن راه مثل هذه النماذج راه كل شيء كيتهدم. راه الاساس هو هذاك الموظف اللي كيتعامل مع المواطن. راه المواطن ما كيتحتكش مع المسؤول مع مثل هذه النماذج. ومن باب الانصاف قصدت نفس الجماعه اليوم لطلب شهاده تتعلق لها علاقه بالوفاه. دخلت باش يعطي واحد الشهاده ديال القرابه، ودخلت عند واحد جوج ديال السيدات في المستوى، مشيت عندهم قلت لهم ما خصني هذه الشهاده. عطيت لهم بطاقه التعريف الوطنيه كمواطن مغربي، زعما واحد المستوى لائق. فرق كبير مع داك السي بودحو ميمون اللي كيحسب على راسو راه بغا يطير. راه السي بودحو راه المغرب ديال ما بعد دستور فاتح يوليوز 2011 راه هذاك النوع ديالك الشرذمه الحثاله ديال البشر بحالك راه ما عندهمش المكان هنا في المغرب. هذا المغرب المؤسسات خدم المعقول، المعقول اللي كيدوم. راه هذاك التخريط وهذاك التبزنيس لا، الروائح ديالكم ازكامات الالوف. راه تماك يجب خدمه المواطن، ولا ما عجبكش الحال يجب ان تترك المجال للشباب، الموظفين النزهاء المخلصين الذين يريدون خدمه الوطن وخدمه المواطن. مرة أخرى أشكر الزملاء الأعزاء بالموقع المتميز والرائد أصوات سيتي على هذه الاستضافة التي كنت أريد منها تنوير الرأي العام وإحاطة المسؤولين علما بأنه تبذل مجهودات كبيرة سواء على كما قلت سابقا أعلى قمة في الدولة في هرم الدولة ومسؤولين في الإدارات المغربية الأخرى، ولكن راه هناك نماذج راه كتحطم داك الشيء اللي كنبنيو كاملين. راه العبد الضعيف الشرادي محمد العبد الضعيف يعمل جاهدا ليل نهار، ندافع عن قضية الوحدة الوطنية، قضيتنا الوطنية الأولى، ندافع ونسعى دائما إلى تحسين صورة الإدارة المغربية في الخارج، نقنع المواطنين أنه الإدارة بدات كتبدل في المغرب. راه العقلية ديال شحال هادي ما بقاتش. ولكن هذا الحادث أنا وقع لي شخصيا لأن كنا كنسمعوا الناس والآخر، أنا تفاجأت بأنه مازال عندنا واحد النماذج اللي غادي نكررها وغادي نبقى نكررها ديال حثالة البشر وشرذمة مثل المدعو ميمون بودحو. مرة أخرى شكرا للزملاء الأعزاء بالموقع المتميز أصوات سيتي، وتحية لزوار الموقع الكرام وشكرا.